تصدر الفنان مصطفى فهمي صباح اليوم الخميس محركات البحث لموقع جوجل، وذلك عقب انتشار خبر انفصاله عن زوجته الإعلامية اللبنانية فاتن موسى بعد زواج دام 6 سنوات. ونشرت فاتن موسى منذ قليل بيانا تكشف فيه عن تفاصيل طلاقها، وقالت أنها تلقت نبأ طلاقها من الفنان مصطفى فهمي عن طريق المحامية سناء لحظي والسوشيال ميديا، قائلة: علمت بالطلاق الغيابي منها ومن السوشيال ميديا، وتفاجأت بالخبر تماما مثلها مثل كل الجمهور والساحة الإعلامية ليلة أمس. والغريب في الأمر إن فاتن موسى حتى هذه اللحظة محتفظة بصورها مع مصطفى فهمي اللي احنا شايفينها ديت رغم طلاقهما غيابيا حسب ما نشرت. وهذا الأمر أثار جدلا واسعا بين رواد السوشيال ميديا. وقالت المحامية في تصريحات صحفية أن الطلاق تم بهدوء تام بين الثنائي، وأن مصطفى فهمي وطليقته فاتن موسى لا يرغبان في التحدث عن أسباب الطلاق، وأن كل منهما يكن كامل الاحترام للآخر. وهنشوف بقى أسرار عن زيجاته اللي قبل كده، أعتقد ما تعرفوهاش. هو حاليا 79 سنة، وهو فرق السن 20 سنة بينهم. ومصطفى فهمي مواليد 42. وبرضه هنا مع عمرو دياب أثناء حفله في الساحل الشمالي. دي باتريشيا زوجته الإيطالية الأولى قعد معاها 26 سنة، ورانيا فريد شوقي قعد 5 سنين معاها. بعد كده فاتن موسى ودي اسكندرية. شمال اسكندرية أنا وحبي شط اسكندرية اللي غنت له فيروز. اسكندرية كوبي بيروت. وفي 18/8/2021 نشرت فاتن موسى صورة مصطفى فهمي وهو بيتلقى الجرعة الثانية هي وهو من مستشفى العجوزة، وبيشكروا الطاقم الطبي. ومن حوالي كده كام شهر كانوا احتفلوا بعيد جوازهم بس بطريقة مختلفة. هي لبست فستان الفرح وهو لبس بدلة الفرح، وبيقطعوا تورتة كمان، وكأنه لسه بيبتدوا حياتهم مع بعض. انتوا ايه رأيكم؟ يا ريت كل الأزواج يعملوا ذكرى عيد جوازهم بنفس الطريقة. وهنشوف بقى أسرار عن حسين فهمي أخوه وزيجاته، وقال إيه عن سعاد حسني. حسين فهمي فتى الشاشة الذهبي، هو حاليا 81 سنة، وأخوه مصطفى فهمي 79 سنة. هنا مع بنته نيرة وزوجته الأولى نائلة محرم، وهنا مع أبنائه من زوجته الأولى اللي هم نيرة ومحمود. دي صورة نادرة. دي زوجته الثانية ميرفت أمين. زوجته الثالثة والرابعة مش موجود صورهم. هو خلف من ميرفت أمين منة الله، وهنا في فرحها صورة جميلة ليه معاها. وزوجته الخامسة كانت لقاء سويدان، فنانة معروفة طبعا. أما زوجته السادسة فهي رنا القصيبي، كان قيل إن هي كفيفة. وأما زواجه السابع فهي ديت قيل إنها الزوجة السابعة في مهرجان القاهرة السينمائي. وبرضه الفنانة جيلان علاء أشيع إن هي زوجته السابعة. كشف الفنان حسين فهمي في تصريحات صحفية الستار عن الغموض الذي أحاط بوفاة الفنانة سعاد حسني في ظروف غامضة بعد تضارب الأخبار ما بين انتحارها لظروفها النفسية التي كانت تمر بها أو تعرضها لجريمة قتل مدبرة، وهو ما أكده. وفي سياق تقديمه أدلة عن صدق ما يعتقده من قتل السندريلا، قال حسين فهمي: سعاد حسني لم تنتحر بل قتلت، وعندي دلائل على ذلك. وقبل وفاتها أنا كلمتها بخصوص تكريمها في مهرجان القاهرة، وقامت بإرسال 20 دقيقة صوتا في رسالة للمهرجان، فقمت بإذاعة ما يمكن منه حسب وقت المهرجان. فكانت في منتهى التفاؤل
وكانت تتكلم عن عمل جديد يجمعنا ويكون كوميديا، وقالت لي جاية مصر قريب وده مش منطق، واحدة هتنتحر. وأضاف: كان ذلك من خلال مكالمة قبل الحادثة ب3 أيام فقط. وقالت لي: أنا خرجت من المستشفى وسحبت فلوسي من البنك 100,000 جنيه استرليني وقاعدة مع واحدة صاحبتي، ولما حصلت الحادثة كلمت أطباء أصحابي قالوا لي اللي بينتحر لا يستطيع أن يكون على بعد أكتر من 1.5 متر بعيدا عن المبنى، وهي كانت على بعد 5 أمتار من المبنى. ثانيا، المنتحر بيكون فيه دم من جثة مكان السقوط، وده طبعا لم يكن هناك دم في حالة سعاد حسني. وبعدين شبكة البلكونة مقصوصة بمقص، يعني اللي هينتحر ده فاضي يقص بالمقص. ثم إن سعاد كانت بتاخد حبوب مهدئة، فلو كانت عايزة تنتحر كانت خدت حبوب وخلاص، مش لازم الفيلم ده كله. وبعدين فين الفلوس اللي سحبتها؟ وسجل مكالمات التليفون كلها ممسوحة. سعاد حسني مولودة 26 يناير 1943 وتوفت 21 يونيو 2001، ممثلة ومغنية مصرية وواحدة من أشهر الفنانات في مصر والوطن العربي. عملت بالمجال الفني ل30 عاما، قدمت خلالها العديد من الأعمال أكثرها في السينما، وشكلت قضية موتها في يونيو 2001 غموض كبير لم يحل إلى الآن، حيث قيل أنها انتحرت وقيل أنها قتلت. ولدت في القاهرة وبالتحديد في بولاق. والدها محمد حسني البابا ذي أصل كردي سوري، كان يعمل خطاطا، بينما كان جدها مغني معروف في سوريا وهو حسني البابا. معروفة طبعا سعاد حسني، ودي صورتها وهي صغيرة مع والدها ووالدتها. هنا مع والدتها جوهرة محمد حسن، والتي تشبهها لحد كبير. وكان لها 16 أخا وأختا، وترتيبها العاشر بين أخواتها، فلها شقيقتين فقط، كوثر وصباح. ومن أشهر أخواتها من الأب المغنية نجاة الصغيرة. دي سعاد حسني في منزلها بترسم شقيقتها صباح فبراير 1965. كانت صباح برضو تشبهها كتير. هنا مع نجاة الصغيرة وسعاد حسني، وهنا نجاة الصغيرة بعد ما كبروا طبعا. سعاد حسني معروفة.